Nora Idrissi El-Shkham. Je suis actuellement en master de psychologie clinique ou diplômée en psychologie positive. اللي هي la psychologie اللي ماشي كتداوي المرض، اللي كتقابل السعاده ديال الانسان. هي c'est une science جديده اللي هذه 30 عام وهما الناس ولاو كيمارسوا هاد لا بسيكولوجي بوزيتيف باش الانسان ولينا كنشوفوه ماشي بحال الانسان مريض في لا بسيكولوجي، بل انسان اللي يقدر يكون كسر من لو نيفو زيرو، سيتادير باش كترجع من المرض كتوصل لنيفو زيرو. لا بسيكولوجي بوزيتيف كتوصلك لو نيفو بلس 5 بلس 6. هاد لا بسيكولوجي بوزيتيف بزاف ديال البلدان اللي ولاو كيمارسوا هاد لا بسيكولوجي بوزيتيف في البلد كالامارات اللي داروا لو مينيستير دو بونور. ils ont créé le ministère du bonheur وجابوا دكتور زيليغمان وجابوا كاع الاختصاصيين في هاد لا بسيكولوجي. وانا actuellement كنمارسها مع les entreprises avec aphorisme. Alors je vais te présenter Aphorisme. Aphorisme, il y a la société qui a été créée par Dr Kandili et différents psychologues. هي جات مع الكوفيد 19. حيت مع الكوفيد 19 عرفنا بان بزاف ديال الناس عاناو من لو ستريس بوست تروماتيك وعاناو من لا ديبرسيون، بزاف ديال المسائل اللي ما كانوش الناس كيديوها فيها من قبل. Aujourd'hui, الناس عرفوا بان لا troisième cause d'absentéisme في الخدمه هي لا ديبرسيون ولا مالادي مونتال. لا مالادي مونتال حتى لدابا ما كانتش الناس كانت عندها واحد الفكره سلبيه بان لا مالادي مونتال هو الواحد اللي يحمق ولا الواحد اللي خاصو يشرب الدواء ولا واحد ما مهم. دابا الناس بداو كيفهموا بان لا مالادي مونتال اللي ليي لا سونتي مونتال، حيت ما كايناش غير لا مالادي مونتال، كاينه لا سونتي مونتال اللي ليي على سونتي فيزيك. الواحد اللي ما عندوش الصحه النفسيه ما يقدرش يكون بصحه مهم بصحه جيده فيزيكمون. دونك كافوريزم كدير لو كونساي في لي زونتربريز، كنديروا دي كونفيرونس، كنديروا la gestion du stress, كنعاونوا et on fait des formations aussi, y compris en psychologie, coaching et en psychologie positive. La psychologie positive كنعلموا الناس كيفاش فعاود ما نشوفوا المرض اللي فيهم ولا الحاجه اللي ناقصاهم، كنشوفوا الحاجه اللي عندهم كنعلموهم تكون عندهم مناعه في لو دومين ديال لا سونتي مونتال، حيت هذيك المناعه مهمه. Les études qui ont été faites ont montré que la santé mentale est liée à la santé cardiaque, par exemple. الناس اللي كيتعالجوا واللي كيتعلموا كيفاش يعيشوا مزيان كتكون الصحه ديالهم جيده. Donc, درنا des interventions في des entreprises diverses, بحال Orange, des banques, وهذا الشيء ديال الدكتور قنديلي اللي بداتو durant la période du Covid. رحنا دابا on l'a développé où il y a tout un domaine artistique qui est suivi. حيت لا سونتي مونتال ماشي هي غير الدواء، هي الواحد يقرب من الفن، هي الواحد يتعلم لا ميديتاسيون، هو الواحد يتعلم يهضر مع الاخر. كاينه واحد لابروش هومانيست في لا سونتي مونتال او ترافاي كي تري تري امبورطونت. كنعلموا الناس ماشي كنعلموهم، كنرجعوهم للهومانيتي ديالهم، حيت مهمه جدا. ولينا كلشي في هذا الوقت هذا كلشي كيشوف في لا كونكورونس وفي
ليكسبلوا في الخدمه ديالك وكلشي كيشوف الاخر بحال ماشي كصديق ماشي كاتر هومان ولينا تبعدنا من هاد لومانيتي ديالنا. هاد لا بسيكولوجي بوزيتيف كتعلم في لي زونتربريز الواحد يتقرب من الاخر premièrement. Deuxièmement, هي ماشي غير en entreprise. Docteur Iman Khandili a une longue expérience là-dedans et bon, moi je travaille différemment avec aphorisme. On peut aussi traiter les gens, on leur apprend comment dire, sans pensée négative, sans كيفاش يزيدوا ويتعلموا وكيفاش يكونوا يلقاو السعاده في العمل، يلقاو السعاده في حياتهم، يلقاو السعاده كيفاش ما يبقاوش يشوفوا ديك الجهه السلبيه في الحياه. كنعلموا افيك دي زيكزارسيس كيفاش يشوفوا الحياه كشيء اللي كيكون بوزيتيف، اللي يمكن لك تلقى لو بوزيتيف في كل المسائل اللي كيوقعوا لك، واخا يكونوا نيجاتيف ويكونوا باش كتعلم هذيك باش كتاخذ ديك المناعه في لو مونطال ديالك، كتولي قوي وكتولي قاد تعيش بدون ديك لو ستريس، وكتقدر تواجه كاع المسائل اللي كيكونوا صعاب في الحياه، سورتو في هاد الوقت هذا. Voilà, donc je fais également, je vais bientôt exercer le Positive Human Center, toujours en partenariat avec Dr Iman Khandili. Je vais exercer seulement la psychologie positive et ce sont des séances qui durent sur 6 semaines. C'est une thérapie positive, كنسميوها la thérapie positive. الواحد كيتعلم justement كيفاش يعيش حياته، يسو ريكونيكت افيك لو بريزون وما يخافش من اللي جاي. فوالا، وبزاف ديال الناس يكومبري انا لقاو سعاده في هاد لا فيلوزوفي دو في، حيت هي الا جينا نشوفوا كاع الادباء كانوا كيفكروا في السعاده قبل من لا بسيكولوجي وقبل من الطب وقبل من دونك هاد لا بسيكولوجي بوزيتيف اللي بازي بزاف في ليتود ديال هاد الادباء وهاد لابروش هيومانيست ديال الواحد اللي خاصو يرجع لهاد كومون دير لهاد l'humanité ديالنا premièrement. Deuxièmement, je voudrais parler aujourd'hui également d'un groupe de parole que nous avons créé ici, avec Dr Khandili, avec Si Rachid, avec la psychologue Sabrine Kaou. C'est un groupe de parole que nous sommes en train de lancer, les parents et les familles ديال الناس اللي عندهم اللي كيعانيوا بلا maladie mentale ولا بلا addiction ولا حيت بحال اللي قلت لك tout à l'heure la maladie mentale ديما elle est stigmatisée. وباش كتوقع حيت كتوقع هي راه كاينه، باش كتوقع لنا في حياتنا ولا شي واحد ولا الزوج ولا الزوجه ولا الابناء ما كنلقاوش راسنا عندنا ديك لا كومبريهنسيون كيفاش خاصنا نديو هاد الزوج ولا هاد الابن باش يداوى باش يزيد في حياته. on est un peu perdu مع la maladie mentale. Donc حنا درنا هاد ليسباس ديال لي بارون وديال لا فامي باش يفهموا، حيت لاديكسيون سي اون مالادي، هي الادمان هو مرض، باش يفهموا كيفاش يقدروا يعاونوا ابنائهم. وحنا عارفين هاد الادمان سورتو بلي زيكران اaujourd'hui لي جو فيديو من غير لي سبستانس ولات شي حاجه اللي فريمون كتكثر، سورتو كثرات مع لو كوفيد، كثرات مع الناس اللي سادين عليهم. الوالدين ما كيعرفوش كيفاش كيحسوا براسهم امبويسون. دونك درنا هذا الجروب باش يتلاقاو تو لي ميركودي، باش يتلاقاو ويهضروا
ويهضروا مع des spécialistes ou des gens qui vont les conseiller et les mener vers la guérison de leur famille. وهذا لو جروب سميناه لو جروب غيبي، راه كاينه لاباج فيسبوك avec le numéro de téléphone اللي يقدروا bon les places sont limitées à cause du Covid اللي يقدروا يتلاقاو مع عائلات وبدا يعاودوا leur expérience حيت الناس بزاف باش كيلقاو راسهم مع المرض لا مالادي مونتال سوفون هما براسهم كيمرضوا، كيجيهم اكتئاب، كيجيهم بزاف ديال المسائل حيت ما كيعرفوش فين يمشيو شنو يديروا. كاينه ديك الحشومه، كيخافوا يهضروا على هذا الادمان ديال الولد ولا الابن ولا الراجل ولا الزوجه ولا هو هاد لو جروب جا باش جوستومون يحسوا براسهم راه ماشي هما بوحدهم وكاينين الحلول، كاينين لي تريتمون، كاينين بزاف ديال المسائل اللي يقدروا يديروا وكاينين الناس اللي يعاودوهم في هاد المشاكل كامله. شكرا على المشاهدة. إذا أعجبك الفيديو اضغط على زر الإعجاب. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وتابعنا على مواقع التواصل الاجتماعي. مرحبا بك.